شخص او نبداها بهذه، بانذار البطاقة الصفراء، اللي يتكلم باسم البطاقة الصفراء. واحد اثنين تكلموا باسم الامين العام في ولايتين، واحدة في الهضاب العليا، واحدة في الشمال، باللي خولهم الامين العام باش القوائم هذه بطاقة صفراء، ثم اللي تتكرر ها البطاقة الحمراء.